بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أحبابنا الكرام، أهلا وسهلا بحضراتكم في لقائنا المتجدد الليلي أو اليومي في رمضانك من أول وجديد، اللي بنشرح فيه حديث من الأحاديث العظام، الحديث اللي قلنا ويمكن خلاص ثبت لنا دلوقتي بالدليل القاطع قدام حضراتكم إن هو يشمل كتير جدا جدا من أمور الدين، إن لم يكن يشمل الدين كله. واتكلمنا في أهمية الحديث ده كتير قوي، واتكلمنا في الفوائد اللي عدت عليه، وبنصح حضراتكم ترجعوا للفيديوهات اللي فاتت. احنا دلوقتي عملنا 16 فيديو في هذا الصدد، كلها مواضيع في غاية الأهمية، كلها مواضيع يعني يحتاج كل مسلم فينا إن هو يعني يتعلمها ويعرفها، وبنطرح فيها أمور بالدليل من الكتاب والسنة، وبنعرضها بالطريقة اللي هي تناسب الإنسان المعاصر. مش بنتكلم بأسلوب مكلكع، ولا بنتكلم بأسلوب صعب، ولا بنتكلم بأسلوب بنخلي فيه الأمور تبان كأنها صعبة. لا يا جماعة، هي القصة كلها إحنا كلنا في مركب واحد، إحنا كلنا مع بعض، أنا محتاج لك وحضرتك محتاج لي. ففي نفس القصة إن حضرتك بتاخد بإيدي وباخد بإيدك، هو ده يعني هو ده ربنا سبحانه وتعالى يعني خلقنا كلنا عشان ناخد بإيد بعض، بننصح وبنتناصح واديني النصيحة، وبقول لحضرتك الصح ايه والخطأ ايه، بقول لحضرتك ليه ديت ومش ليه ديت، وبسعد جدا بأي تواصل مع أي حد. ويا جماعة والله يعني خلونا نعترف الأول اعتراف في غاية الأهمية، احنا بعاد عن الدين فعلا. يعني هو انا هطلع اضحك عليكم وتضحكوا عليا ونقول ان الشعب متدين بالفطرة زي ما كنا بنقول، ونفاجأ بعد كده بان الامور غير كده؟ لا يا جماعة، احنا لازم نعترف اولا ان عندنا نقص كبير في العلم، عندنا حاجات كتير عاوزين نعرفها، وعندنا موروث غير طبيعي من الأحاديث الضعيفة والموضوعة والممارسات الخاطئة والأشياء اللي لا ترضي الله ورسوله. أيوة دي حقيقة. وبعدين في ناس كتير بتعتمد على حتة أصلا أنا سمعتها من الشيخ فلان، أصل الشيخ فلان قالها. أنا امبارح أحد الإخوة الفضلاء كان مشير قصة أو حديث، وأنا قلت له طبعا الحديث ده، وللأسف يعني أنت عارفين يا جماعة اللي بيشرح حديث ضعيف بنقول يعني إيه ده الحديث ضعيف، صحيح لا يعمل به، لا يعمل به. وإذا كان هيعمل به في فضائل الأعمال زي ما بعض العلماء قالوا، في 3 شروط عشان يعمل به في فضائل الأعمال. أولا أن تكون تحت أصل عام، يعني ما يكونش جايب حكم لوحده، مش هبني حكم شرعي على حديث ضعيف، يبقى هو يكون يندرج تحت أصل عام، يعني فيبقى العمل اصلا بالاصل العام ده، ويبقى الحديث ده يعني ايه سند، حاجه كده تسند معاه. وتاني حاجه الا يكون شديد الضعف، ان ما يكونش ضعفه شديد، يكون ضعف بسيط، يعني يكاد يكون حديث حسن، ولان عندنا الحديث حديث صحيح وحسن وضعيف. والشرط الثالث الا يعتقد ناقله ان الرسول صلى الله عليه وسلم قائله، يعني وانت بتقول ما تقولش قال رسول الله، لا تقول يروى، ودي بيسموها صيغه تضعيف، يروى عن الرسول صلى الله عليه وسلم، ورد عن الرسول صلى الله عليه وسلم. تمام. ف يعني 3 شروط دول لو اتحققوا هتلاقي ان حتى الحديث الضعيف مش هيعمل بيه. وهي دي القصه اللي احنا بنقولها. فبعض الاخوه الفضلاء قال لي طب ازاي ده الحديث ده بيقوله، والحديث اللي كنا بنقوله بتاع جري الوحوش ده، وجري الوحوش في البريه ومش عارف ايه والكلام ده كله، وقلنا انه ليس موجودا في اي كتاب من كتب السنه. فرد احد الفضلاء وقال لك طب ده الحديث ده موجود، قاله الشيخ العلامه الفلاني. طب ما الشيخ العلامه الفلاني ده على العين والراس، بس كل يؤخذ من قوله يرد الا النبي صلى الله عليه وسلم. والشيخ العلامه الفلاني ده قال هل هو يعني بيجيب دين جديد؟ لا طبعا، هو على العين والراس، لكنه بينقل، ناقل. دايما انا بقول لكم يا جماعه انا ايه، انا ناقل، ما انا الا ناقل. احنا بننقل قال الله قال رسوله صلى الله عليه وسلم. فقلنا يطلع اي حد يقول الحديث ده من رواه. فيعني المرجع لينا كلنا من روى هذا الحديث، من رواه وايه سنده وايه متنه، وعندنا علم اللي هو علم الحديث ده من اجل العلوم. فهي دي القصه. وبعدين يا جماعه القصه كلها ايه؟ ربنا قال يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. طب وبعدين فان تنازعتم في شيء، في تنازع، انا بقول حديث ضعيف وده بتقول حديث صحيح، فردوه الى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير. تمام. يعني هي القصة كلها إيه؟ القصة كلها إحنا اتنازعنا في شيء، اتنازعنا في أمر، تمام؟ فردوه إلى الله وإلى الرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ليه قال تؤمنون بالله واليوم الآخر؟ لأن في الآخرة الحقيقة المطلقة هتظهر، هيبان مين كان صادق ومين كان كاذب. الناس اللي بيردوا الأحاديث أو بيردوا الحاجات
يعني احنا عندنا صنفين، ناس تقول له الحديث قال الله او قال الرسول صلى الله عليه وسلم، يقول لك لا ما ينفعنيش، اصل الشيخ فلان قال. تمام. وناس تسمع منهم مثلا او تقول لهم على حاجه او كلام من ده، يقول لك ما تناسبش الواقع. فعندنا الصنفين دول، يا اما يسمع الحديث فيردها لقول احد الناس، او يسمع الحديث فيقول لك لا ده ما تناسبش العصر اللي احنا فيه. سبحان الملك، سبحان الملك. بنجد هذه المشاكل يا جماعه. فلذلك احنا اعتمدنا على حديث، وحديث في صحيح مسلم، وبنتكلم فيه وبنتعلم فيه العلم الشرعي. فحضرتك انا لما اقول لك حديث كذا تقول لي اصل الشيخ فلان كان بيقوله، على العين والراس ما يقول، ما يقول. لكن هل هو طلع قال هذا حديث صحيح؟ ربما قاله وهو ما يعرفش ان هو ضعيف. احنا عندنا في رسالة مهمة جدا عملها شيخ الاسلام ابن تيمية، هي في ضمن مجموع الفتاوى. الرسالة اللي عملها شيخ الاسلام ابن تيمية ديت سماها العلماء رفع الملام عن الائمة الاعلام. اسمها ايه؟ رفع الملام. شيخ الاسلام ابن تيمية فيها بيقول ان في 3 اسباب رئيسية اللي بتؤدي الى ان الشيوخ يطلع بينهم اختلاف. شيخ يقول حاجة وشيخ يقول الحاجة التانية. قال 3 أسباب رئيسية واندرج تحتهم 10 أسباب فرعية. فأنا هخلي إن شاء الله هعمل حلقة عن كتاب رفع الملام عن الأئمة الأعلام ده، بس هقول لك في عجالة كده إن ال3 أسباب الرئيسية. أول سبب إن العالم ده ما وصلوش الحديث اللي فيه المسألة دي أصلا، يعني ما وصلوش إن في حديث في المسألة دي أصلا. وطبعا ما فيش حد يدعي العلم كله يا جماعة. من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط. يعني مين اللي عنده كل حاجة ومين اللي دايما صح؟ محدش يعرف. انا قلت لكم قبل كده ان سيدنا ابو بكر الصديق كان لا يعرف ان الجدة ترث. كان لا يعرف ان الجدة ترث. سيدنا سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه امير المؤمنين الفاروق، كان لا اتاه مره سيدنا موسى الاشعري ارسل له، فتاني يوم قابله، انا مش قلت لك تيجي ما جيتش ليه، وعايز يضربه بالدره. قال له اني جئتك، انا جيتك، خبطت على الباب 3 محدش رد فمشيت، لاني سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول الاستئذان من 3. فهو سيدنا عمر بن الخطاب قال انا ما اعرفش الحديث ده مين اللي رواه. فسيدنا عبد الله، سيدنا ابو موسى الاشعري جاب له 2، عبد بن سلمه واخر، وشاهد ان النبي صلى الله عليه وسلم قال الحديث ده فعمل به. ده معناه ايه؟ ان النبي صلى الله عليه وسلم، ان سيدنا عمر بن الخطاب ما كانش يعرف حاجه في الشرع. سيدنا عمر بن الخطاب مات ولم يعرف ما معنى الكلاله اللي في سوره النساء. فمش معنى كده ان انا بقلل من قيمه سيدنا عمر، طبعا مستحيل، ولا سيدنا ابو بكر ابدا اطلاقا. لكن في حاجات ما يعرفوهاش، في حاجه ما حدش علم العلم كله، ولذلك العلم محفوظ في صدور العلماء وفي الكتب والشريعه الاسلاميه. فانا بقول لحضرتك اما عالم ما يقول في مساله وتلاقي واحد قال تاني، او تلاقي اختلاف بين العلماء، ده لان اولا ممكن يكون العالم ده ما يعرفش. تاني حاجه، عرف الحديث لكن لا يظن ان الحديث المراد به هو الحته دي، او الحديث مش مراده، او بيتكلم على النقطه دي. يعني الحديث ده مش نازل في المسألة دي، نازل في مسألة تانية، أو يعني مسألة تانية، أو يقصد مسألة تانية. والحل الثالث أو الحالة الثالثة إن العالم يصل الحديث ده لكنه يعتقد إن الحديث ده منسوخ، أو فيه تأويل، أو ليس صحيحا. يعني هو إيه؟ يا إما ما يعرفش إن في حديث أصلا، او ان جاله الحديث بس فاكر او يظن فهمه ليه ان الحديث ده لا يخص هذه المسألة، او ان الحديث ده صحيح وموجود لكن تم نسخه، يعني نزل بعده حديث تاني نسخه. يعني نسخه يعني ايه؟ يعني محاه وبقى في حكم جديد، او انه ضعيف او ما شابه. وتحت الحالة ال3 حالات دول في 10 حالات تانية، 10 حالات تانية بيخرجوا منهم. هنتكلم عن الكلام ده في مرة من المرات ان شاء الله، لانه مهم جدا. لكن احنا بنقول القصة يا جماعة، القصة ان لازم تلتزم للعلماء العذر. والنقطة الأخيرة بقى عشان اخش على الحديث على الصلاة واركانها والكلام ده وفرائضها، ما ينفعش حضرتك تنقي من اقوال العلماء. ما ينفعش حضرتك تنقي من اقوال العلماء. يعني ايه؟ يعني احنا داخلين على زكاة الفطر، وانا اوعدكم بحلقة ان شاء الله شافية كافية عن موضوع زكاة الفطر، باقوال اهل العلم، بالردود، بكل هشف صدرك في الموضوع ده. بس انا هقول لك فيه نقطة بسيطة خالص خالص انا مستغرب لها، وبعد كده هجيب لك الشرح بتاع الموضوع كله. يعني اديني حلقتين 3 كده ونتكلم في زكاة الفطر. هو احنا بننقي ليه في الدين؟ يعني الامام ابو حنيفه ده، يعني احنا عندنا مثلا الازهر والاوقاف والافتاء وكده على العين والراس، وناس لها كل الاحترام. حتى ان حصل يعني ان انا في كلام بيقولوه، انا في علماء تاني بيقولوا غيره، وانا بتبع العلماء التانيين، انا اجل كل التقدير والاحترام للازهر ورجاله، فهم على العين والراس. ولولا الازهر ووقوفه في الحمله الفرنسيه والمسائل دي، اوعى حد يفتكر ان انا طالع هاجم الازهر.
اوعى حد يفتكر ان انا بهاجم حد. انا مين اصلا عشان اهاجم حد؟ انا ولا شيء. هذه اولا. ثانيا انا مجرد ناقل، انا مجرد واحد قريت كلمتين وطلع اقولهم لك، بس في علماء اجازوني ان انا اقولهم، وفي مشايخ اتربيت عليهم، وفي معاهد اعداد دعاء دخلتها، فبالتالي انا بتكلم. انما انا مش اي ماليش ان انا اكون في قدام عالم او قدام طالب علم او كده، انا اقل من ذلك بكثير. وده مش من باب ان انا بتواضع، لا، عشان ده هو ده قدري. انا عارف نفسي، انا ادرى الناس بنفسي، انا ادرى الناس بنفسي. لكن انا بس في تساؤل عايز اساله، اللي هو العلماء مثلا في زكاة الفطر اللي يعني ماسكين قوي عندنا في مصر على حتة ان ابو حنيفة اجاز اخراج القيمة، وابو حنيفة على العين والرأس. وهرد على ابو حنيفة، مش انا اللي هرد عليه، اجيب اقوال العلماء اللي ردوا عليه واطرح لك المسألة وابين لك قد ايه ان في كذب. في ناس بتطلع تكذب على الصحابة يا جماعة، اقول لك ده الصحابة في 83 صحابي اجازوا اخراج القيمة. كذب، كذب بواح. وهقول لك قصة معاوية ازاي، ايه اللي حصل، وهقول لك ايه القواعد الفقهية اللي المفروض نستند اليها، وهقول لك ان كيف يقاس الاصل على الفرع، وهقول لك اذا كانت القاعدة التي يعني حاجات في اصول الفقه كده هقولها لك. بس هي المشكلة يا جماعة ان احنا ما عندناش الاصول دي. يعني احنا لو عارفينها هنرد على المسألة ببساطة، انما مشكلتنا الرئيسة ان انت بيجي واحد يبخ كلمتين تيجي في هواك فتوافق. زي احد مسيلمة الكذاب في مرة بيقولوا له انت كنت تابع مسيلمة فعلا، كنت مصدق ان هو كده؟ قال لا، اما والله اني كنت اعرف انه كذاب، ولكني اتبعته. ليه بقى؟ قال لهم ولكنه كان يسارع في هواي، يلاقي الحاجه دي على هوايه يشرعها لي ويبيعها لي ويعملها لي. اللي عايز يلم فلوس زكاه الفطر دوت نقدا وعايزها مال لمصلحه ما، داير يبحث في الارض فسادا ويقول ايوه فسادا، لانه وان تنازعتم في شيء فردوه الى الله والى الرسول. لا، انا عندي قول لامام اللي هو ابو حنيفه وعلى العين والراس، وقول نبي مرسل. اسيب قول النبي اللي قال عنه ابن عباس في الحديث فرض الرسول صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طعمة، ما قالش نفقة، ما قالش مال، قال طعمة. كلمة طعمة دي حد يفسر، لو بتاكلوا الفلوس يبقى طلعوا زكاة الفطر مال. لو حد بياكل الفلوس كده بيعملها سندوتش مثلا، حط فيها حتتين لانشون ولا حتتين جبنه ويضربهم كده وبالهنا والشفا، يبقى طلع زكاة الفطر مال. طلع زكاة الفطر مال. زكاة الفطر دي طعمة، وزكاة الفطر دي الفقير بيطلعها والغني، مش الغني بس. خلي الغني يا حبيبي يعمل زكاة المال بتاعته، وزكاة عروض التجارة، وزكاة البهائم، وزكاة الزروع والثمار. مش الفقير مش هيبقى محتاج، وعلى آخر الزمان مش هيبقى الفقير محتاج. لكن انا بقول لحضرتك بتحاربوا دين ربنا ليه؟ هي زكاة الفطر مزعلاكوا في ايه؟ كل سنة نتكلم في زكاة الفطر ليه؟ ليه؟ فانا بقول للاخوه اللي بينقوا كلام ابو حنيفه عندنا في الازهر وهم على العين والراس، ماسكين قوي على ابو حنيفه. طب ابو حنيفه قال في الختان ان لو اجتمع اهل قطر على ان يدعوا الختان فعلى ولي الامر ان يحاربهم. طب انتوا طالعين تحاربوا الختان ليه؟ اشمعنى كسبتوا كلام ابو حنيفه في دي وخدتوا كلام ابو حنيفه في دي؟ اشمعنى بتنقي؟ ما انت يا ابو حنيفه على طول يا مش ابو حنيفه على طول. انما وابو حنيفه في اللي قاله ده ما خلفوش حد من العلماء، انما ابو حنيفه في دي خلفه جمهور اهل العلم. يكفي ما اقول لك الامام احمد لما سئل اخرج القيمه قال لا تجزئ. يعني ايه؟ يعني في زكاه الفطر دي يا فندم اللي انا عايز اوصله لحضرتك عشان اخش في موضوعي بقى كده، وزكاه الفطر هيجي لها وقتها وهنتكلم فيها. اما زكاه الفطر علماء قالوا ما ينفعش وواحد قال ينفع، فتيجي حضرتك تتحدى قول العلماء دول، هقول لك لا يا عم مش واحد، معاه شويه كمان، عشان ما حدش يقول لك لا ما تسقطش اقوال اللي قالوا. وهجيب لك اقوال عمر بن عبد العزيز وايه قال وازاي قال، وقصه معاويه وقصه الصحابه اللي بيكذبوا عليهم وبيدعوا على الصحابه زورا، وازاي ابن تيميه بيكذبوا عليه ويقولوا عنه كلام زورا وهو ما قالوش. ما اصل انت لما تلاقي واحد راصص لك كده، راصص لك الادله، ده كل دول قالوا، لا بقى خلاص يا عم ده العمليه كده كل دول قالوا، ويعني هم دول كل دول غلط ويكذبوا على هؤلاء. هجيب لك الكلام ده، استناني استنى، انا انت هنروح فين من بعض؟ هنروح فين من بعض؟ الدين اتباع. هو انا لما كنت بكلم حضرتك على الاسلام وقلت لك الاسلام ان تشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله، وقلت لك الاسلام الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعه، سمعنا واطعنا. يا رب انت الاجمل يا مدى يا عسل. الانقياد له بالطاعه، بالطاعه. قال الله عز وجل قال رسوله صلى الله عليه وسلم وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. قال الملك وما كان لمؤمن ولا مؤمن إذا قضى الله ورسوله أمرا. سيدنا ابن عباس يقول لك فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا، ما قالش مالا، ما قالش درهما ولا دينارا. ويطلع واحد يقول لك أصل هي مصلحة الفقير. اللي بيقولوا مصلحة الفقير على رأي شيخنا الألباني، وهتكلم في الكلام ده بعدين، يقول لك في مصيبتين اتنين، في مصيبتين اتنين في اللي هو بيقوله ده، وهتكلم بعد كده قدامها. استنوني في حلقة زكاة الفطر، استنوني في حلقة زكاة الفطر.
لكن انا بقول لحضرتك الجماعه اللي ماسكين على كلام الشيخ ابي حنيفه ومركزين قوي معاه، مش مركزين معاه في الختان ليه؟ شيخ جاد الحق، علي جاد الحق، شيخ الازهر، اعظم شيخ ازهر سمعتوا عنه كان الشيخ الشعراوي يقبل يديه، وده بوست عمله احد الاخوه النهارده على الموقع. وبالمناسبه انا بقيت بنزل لك كل يوم 3 4 احاديث من الضعيفه والموضوعه والمكذوبه والمشتهره دي كده، تابع معايا كل يوم. هظبطك زي ما بيقول، هظبطك احاديث ضعيفه وموضوعه من اللي قلبك يحبها. هننقي سنه النبي صلى الله عليه وسلم. كان احد التابعين زمان كان ينقي صاحب، ينادي لصاحبه يقول له هيا بينا نغتاب الكذابين، يعني تعالى نتكلم على اللي بيكذبوا في الحديث دول، يقول ده كذاب ما يصحش حديثه، وده كذا وده كذا. انا هعملها قربة الى الله، كل يوم كل يوم ان شاء الله حديث واثنين وثلاثه، احاديث صحيحه وغير صحيحه لكنها مشتهره، وهجيبها لك. والموقع من موقع الدرر السنيه، خش ودور ورايا. وانا بسرق علم؟ انا بنقل علم. انا بقول لك خش على موقع الدرر السنيه في كل حاجه. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا ابو يوسف؟ هنتخانق النهارده على ايه؟ ركز معايا، عايزين نتخانق خناقه حلوه النهارده، مش عايزين تعدي امبارح كده انت كروتني، لا النهارده انا جاهز لك ومستنيك، عايزين خناقه حلوه حبيب قلبي. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. فبنقول يا جماعه هو ان حضرتك الامام ابو حنيفه اللي ماسكين في كلامه في دي يمسكوا في كلامه في دي. لو مسكتوا في كلام ابو حنيفه في الختان، وانه قال ان يجتمع اهل قوم على ترك الختان، على ولي الامر ان يقاتلهم، انا همشي لك ولو ان انا مش بشرع يعني، بس همشي لك ايه، همشي لك فهمك لان ابو حنيفه اجاز نقدا، وهناقشك فيه برضه. فالمقصد احبتي في الله، الدين واحد، الدين واحد. ويوم ما نقف قدام ربنا ويجتمع الخصوم هيبان من الصح ومن الخطأ. فلذلك انا بحاول اقول لك على الصح دلوقتي عشان حضرتك محتاج تسمعه، وانا محتاج اسمعه، ومحتاجين كلنا نتعلمه. احنا محتاجين نعبد الله عز وجل على مراد الله عز وجل. انت اما تعبد الله تعبده زي ما هو رايدك، زي ما هو امرك، مش زي ما فلان قال ولا فلان عاد، ولا بفهم فلان ولا فهم علان، لا. زي طبعا حبيبك، امال ايه؟ وانت حبيبي. فطبعا لازم تعمل الدين على مراد الله ومراد رسول الله صلى الله عليه وسلم، هو ده اللي مطلوب منك. سيدنا عبد الله بن عباس لما كان قاعد مع الصحابه، هقول لكم بس الحته دي وادخل، معلش انا طولت شويه في البدايه، بس والله يا جماعه انا بقى عندي حاجات كتير عايز اتكلم فيها، وما اعرفش، لعلي القاكم بعد فيديو هي هذا، يعني لعلي لا القاكم بعد فيديو هي هذا، يعني شو بقى نسبتها تبقى ازاي. فببقى عايز اقول كل حاجه والله، بس انا عايز طبعا التزم بمنهج اللي احنا ماشيين فيه، وهنكمل دلوقتي. بس انا اللي بقوله حته صغيره بس. ابن عباس كان جالس مع الصحابه، تخيل الصحابه والتابعين، فبيقول لهم ماذا ترون في التمتع؟ فقال احدهم، احد الجالسين، قال نهى ابو بكر وعمر عن التمتع، اللي هو التمتع في الحج. عندنا الحج افراد وتمتع وقران. فواحد من اللي قاعدين اظن الزبير او مش فاكر مين يعني، فقال ايه، نهى ابو بكر وعمر عن التمتع. فسيدنا عبد الله بن عباس اللي هو مين؟ حبر الامه وترجمان القران، اللي النبي صلى الله عليه وسلم قال اللهم فقهه في الدين وعلمه التاويل، ولذلك تفسير ابن عباس مقدم على تفسير اي حد، اي حد. تفسير ابن عباس مقدم ويفتح عليك حبيب قلبي يا ابو بسنت، جزاك الله خيرا. تفسير ابن عباس مقدم على اي حد، بس بشرط يكون السند اليه صحيح، لان منتشر بين الناس كتاب كده ملوش اي 30 لازمه لك تفسير ابن عباس، ليس صحيحا، ليس صحيحا. فالمقصد يعني لما تلاقي ابن عباس في تفسير ابن كثير مثلا، وفي ناس محققه ابن كثير زي الشيخ ابو اسحاق وزي غيره، وطبعا دار الحديث محققه، واظن الرساله طبعا محققه، تبص في الكتاب المحقق يبقى تمام. فانا قصدي اقول لك ان ابن عباس بيقول لهم ايه رايكم في التمتع في الحج؟ فقال رجل كذا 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 كذا، ويعطيك حبيب الصحه والعافيه. فقال ابن عباس ايه، اراهم سيهلكون. مين مين دول؟ ده للصحابه يا ابن عباس، انت بتتكلم عني وعنك اللي عدى علينا 500,000 18 سنه، احنا اللي هم تراهم سيهلكون. اقول لكم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتقولون قال ابو بكر وعمر، توشك ان تتنزل عليكم حجاره من السماء. ويفتح عليك يا حبيبي، توشك ان تتنزل عليكم حجاره من السماء. يا خبر اسوح، ليه يا ابن عباس؟ اقول لكم قال رسول الله وتقولون قال ابو بكر وعمر. ومين ابو بكر وعمر؟ طب ابو بكر وعمر ولا ابو حنيفه؟ طب ابو بكر وعمر ولا الشيخ الشعراوي؟ طب ابو بكر وعمر ولا الشيخ ابو اسحاق؟ طب ابو بكر وعمر ولا الشيخ مش الالباني؟ طب ابو بكر وعمر ولا مين؟ طبعا ابو بكر وعمر. هو قال لهم اقول قال رسول الله وتقولون قال ابو بكر وعمر. سيدنا كما في صحيح مسلم، سيدنا عبد الله بن عمر وهو على فراش الموت في مرض، فيدخل فهو يدخل عليه ابنه بلال، فيقول سيدنا عبد الله بن عمر قال رسوله اني سمعت صلى الله عليه وسلم يقول لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. وفي روايه وليخرجن تفلات، يعني تفلات يعني بدون زي لافت للنظر. سيدنا عبد الله بن عمر بيقول كده على فراش الموت، فسيدنا بلال ابنه بيقول ايه، والله سنمنعهن، والله لنمنعهن، هنمنعهم.
يتخذنها دخلا. يعني ايه بياخدوها؟ انا رايح الجامع وجاي من الجامع، ودلوقتي احنا عارفين في ستات بتروح تجوز بناتها عن طريق الجامع، خاصه كان في رمضان وعلى الكلام ده عارفينه ومقرين، انا موافق. اما ياخدها من الجامع احسن ما ياخدها من حته تانية فيها زيف فيها بتاع، ماشي، بس مش وقت يعني سيبك من الحته دي، لكن على الاقل يعني في متعرفين في مكان كويس. فسيدنا بلال بيقول ايه؟ والله لنمنعهن. طب سيدنا بلال عنده حق ولا لا؟ عنده حق. ابن سيدنا عبد الله بن عنده حق، لان فعلا في ستات بتخرج وتبقى كذا كذا. فسيدنا عبد الله بن عمر دفعه في صدره وقال: لا لا اقول لك قال الله قال رسول الله وتقول برايك، والله لا تدخل عليه. بعض الروايات انه منعه من انه يدخل عليه حتى مات، مع ان رايه صح، يعني رايه فيه شيء من الصحه، انما قدام كلام النبي وكلام الله عز وجل مفيش كلام. هو ده اللي خلى الصحابه نجوا، هم ده اللي خلاهم عملوا الفتوحات وغزوا. هو احنا ليه مش احنا متبعين الغرب بقالنا فتره طويله قوي، ومره المدرسه الروسيه ومره المدرسه الامريكيه ومره الراسماليه ومره الشيوعيه ومره العلمانيه ومره الليبراليه ومره الملوخيه ومره التقليه ومره الكوسه بالمهلبيه، ومش عارفين نوصل. والعالم نفسه الراسمالي طالع فين؟ رايح فين الراسماليه العالميه؟ رايحه فين امريكا وروسيا؟ رايح فين العالم قدام فيروس؟ رايحين فين؟ وصلوا لغايه فين؟ كل ده ينهار. احنا حضارتنا الاسلاميه هي اللي يا جماعه، هو ربنا سبحانه وتعالى هو الخالق للكون ببساطه، فهو اعلم بما يصلح الكون. لن يصلح الكون الا اذا صلح المسلمون. باختصار كفايه كده بقى عشان انا طولت زمانكم زهقتوا مني، لكن الكلام ده مهم جدا. لو لسه جاي دلوقتي يبقى ارجع تشوف على الحلقه تاني، وخش على الحلقه واشترك في قناتي على اليوتيوب. يا جماعه انا امبارح شيرت فيديو عن قطه، لقيت 500 واحد داخلين يتفرجوا عليه. الحلقات اللي بننشرها دي اللي بنعلم الناس دينها، بنتحايل عليكم عشان تشتركوا في القناه وعشان تتعلموها وتنشروها. يعني انا بقيت امبارح قاعد اقسم بالله اضرب كف على كف قطه، مجرد ان انا حطيت كلمه القطه بس. وطبعا ما نشرتش صور ولا نشرت الكلام ده. انا يعني كيف انشر صوره واحده بتعمل كده؟ منظر غير انساني، غير حضاري، غير شرعي، لكن طبعا منظر كان يدمي القلب. ده يعني دي مش محتاجه كورونا، ده احنا نصنع لها كورونا ونحقنها بيها. البنت اللي عملت كده في القطه، بغض النظر عن القصه ايه، او لو انا ما بدورش وراء الكواليس، بس دي مش بني ادمه، دي مش انسانه، دي شريعه الغاء. يعني اقسم بالله انا كراجل، يعني راجل كبير، انا عندي حاجه 40 سنه، جسمي شعار، انا ما اقدرش اعمل كده. انت الواحد بيموت صرصار ويطلع يعني يبقى مستاء كده، موتته روح. انت بتعملي ده انتوا مش بشر، ده انتوا مش بشر. دي اقسم بالله العلي العظيم. انا طبعا شفت الفيديو، مش هقول ما شفتوش، عشان انا عايز اشوف ايه اللي بيتكلموا عنه ده. واما طلعت عملت فيديو عليه سريعا كده، وطبعا ما نشرتش الفيديو وما نشرتش الحاجات اللي فيه، لانها يعني اتعفف ان انا انشرها وان انا انشر يعني هذه المناظر. لكن فاشتركوا يا جماعه في القناه واتفرجوا وشيروا وانشروا الحلقات دي، وخشوا على اليوتيوب في حلقات تانية كتير، وفي مواضيع اتكلمت عنها في غايه الجمال قبل رمضان، وان شاء الله نكمل بعد رمضان. اشتركوا، جزاكم الله خيرا. طيب نتكلم بقى على الموضوع اللي احنا بنتكلم فيه النهارده، عشان يعني ما نطولش زياده عن كده. احنا كنا بنتكلم طبعا عن الصلاه، وكلمنا عن فضل الصلاه واهميه الصلاه، وما ينفعش بقى يا جماعه بعد اللي احنا قلناه دوت يبقى في حد لسه ما بيصليش او بيتهاون في الصلاه، لان دي بصراحه حاجه يعني لا تجوز للمسلم. يعني النبي صلى الله عليه وسلم يقول: علموهم الصلاه لسبع واضربوهم عليها لعشر. الصبي الصغير يبقى بيتعلم الصلاه ويتضرب عليها وعنده 10 سنين، وانا ابقى شاب طويل عريض او بنت كبيره او في جامعه او وما بصليش، يعني ده احنا نعلق لهم الفلكه يعني. يعني الصلاة وما ملكت أيمانكم، وصية النبي صلى الله عليه وسلم على فراش الموت. اتكلمنا امبارح عن شروط صحة الصلاة، وقلنا ان عندنا 9 شروط لصحة الصلاة، او يعني 4 شروط دايما بنتكلم عنهم. اي شروط صحة اي عمل هتعمله عشان يكون صحيح لازم له النية والاسلام والعقل والتمييز. 4 كده احفظهم على طول، ونضيف عليهم بقى ال5 شروط بتاعتنا او ال4 شروط الباقيين بتاعت الصلاة لوحدها، اللي هي شروط صحة الصلاة. اولا طهارة الثوب والبدن والمكان. وفي علماء فرقوا وقال لك الطهاره يعني انت يكون في ماء طاهر تتوضا بيه، وبعدين طهاره البدن والثوب والمكان. فرقوا دي عن دي او خلوهم مع بعض، مش هتفرق معايا، المهم ان انا انفذ. انا مش جاي احفظ حضرتك، انا مش عايز حفظ، انا عايز فهم. تمام؟ يبقى الاسلام والنيه والعقل والتمييز، وبعد كده الطهاره انك تتمدد بماء طاهر او ما ينوب عنه، وبعدين طهاره الثوب والبدن والمكان، وبعدين ستر العوره، تمام، وبعدين استقبال القبله، تمام، وبعدين العلم بدخول الوقت. كده انا عرفت كل شروط صحة الصلاة. يبقى انا عشان اصلي لازم يكون متوفر ال9 او ال8 حاجات دول: نية، اسلام، عقل، تمييز، ستر عورة، طهارة ثوب وبدن ومكان، استقبال القبلة، والعلم بدخول الوقت. كل ده يبقى موجود عندي. طيب
كده انا عرفت ان دولت لازم احققهم قبل ما اخش في الصلاه. طيب قبل ما اخش في الصلاه دول اتحققوا، انا دلوقتي عندي قابلت واحد قال لي هو انا عليا ان انا اصلي يا عم الشيخ؟ هو انا المفروض اصلي؟ طب ايه بقى الشروط او شروط وجوب الصلاه عندي؟ يعني امتى تبقى الصلاه واجبه عليا؟ انا عندي ابن او واحد دخل في الاسلام جديد، دي او دي. فهو دلوقتي جينا بنقول له يعطيك الف صحه وعافيه يا حبيبي، جينا بنقول له انا عايز اصلي، انا يجب علي اصلي ولا لا يجب علي اصلي؟ اقول له يجب عليك الصلاه في 5 حالات. لازم ال5 حالات دول يكونوا موجودين عشان تصلي. اول حاله الاسلام، يبقى الصلاه لا تجب الا على المسلم. على فكره انا مش بقول كلام صعب، اوعى تفتكر ان انا لما بجيب دي 5 شروط ودي 4 شروط، مش صعب، دي حاجات متحققه في عندنا، بس هي محتاجه بس ان انت تتدبرها وتحفظها هنا وتقفل عليها بالمفتاح وتقولها لعيالك. اوعى تكون فاكر ان انا بقول لك الكلام ده احفظه واقفل عليه. يا جماعه ياما ناس والله كانت معانا في المسجد، كانت معانا قبل ما الاذان يأذن تدا وقبل، وهي في اعلى الدرجات بفضل الله. اللي خسف بيها ولادها. خسف بيها ليه يا مولانا؟ ما كل واحد لنفسه ولا تزر وازرة وزر أخرى. طب ونسيت إن النبي صلى الله عليه وسلم قال كلكم راع وكلكم راع عما استرعى، فالرجل في بيته راع وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة في بيتها راعية وهي مسؤولة عن رعيتها. الحتة دي صعبة شوية. وإن الله عز وجل سائل كل راع عما استرعاه ماذا عمل فيه. هيوقفك سبحانه وتعالى ويسألك عملت إيه؟ عملت ايه في ولادك؟ علمت ايه زوجتك؟ عملت ايه زوجتك اللي انت خارج في الشارع وهي مش لابسه زي شرعي؟ انت انا السنه مراتي لازم تطلع حلوه واموره، لازم الناس يقولوا ان انا عرفت انقي. طيب يا سيدي، اسمك في الشرع حاجه مش عايز اقولها. فحضرتك عيالك لازم تعرفهم اللي انت بتتعلمه هنا ده، تعرفه لعيالك. مش شرط تجيب الفيديو بتاعي وتعرف عيالك، اكتب على النت بس تجيب من موقع موثوق ولشيخ معترف بيه واساله واعرف ازاي ايه احكام الصلاه، ايه شروط صحه الصلاه، انا سهلتها لك وجمعتها لك من اول رمضان للنهارده، بقى لنا 17 حلقه، دي ال 17. نسال الله عز وجل ان يتم علينا نعمه كما عهدناه سبحانه وتعالى ونكملهم. اوعدك عندك 30 حلقه فيهم الزبد، 30 حلقه فيهم اللي انت عاوزه كله ان شاء رب العالمين، بس انت التزم بيهم، اسمعهم وهات عيالك وسمعها لهم. مش شرط عندي يقول لك بيروج لقناته، انا يجوز شرعا ان انا اروج لقناتي على فكره، ما فيش اي مشكله ابدا. النبي صلى الله عليه وسلم كان بيطلع يروج للدين، وكان بيطلع ويقول للناس من يبلغني حتى ابلغ رساله ربي. فانا برضو عايز اقول ان انا عايز حد يبلغني عشان ابلغ رساله ربي. انا بقول يا جماعه اسمعوا كلام ربنا. انا بقول يا جماعه انا مش طالع اقول لكم القطه اللي اتذبحت، ولا عايز اقول لكم الواد اللي بيجري في الشارع بفوط عريان، ولا طالع اقول لكم برنامج مقالب. انا طالع اقول لك كيف تعبد الله عز وجل. انا طالع اقول لك ما لا يسع المسلم جهله. وبقول لحضرتك وانا بقول لك دلوقتي اشترك في قناتي وانشر فيديوهاتي واسمع ليا ولغيري. ما بقولكش ما اسمعش غير ليا انا بس، ما بقولكش انا الوحيد اللي بقول الحق، لا، المشايخ كتير والعلماء كتير، بس اتعلم. انا نفسي ابقى خادم للسنه، نفسي ابقى خادم لكتاب الله عز وجل. نفسي النبي صلى الله عليه وسلم لما مسك علي قال له يا علي لان يهدي الله بك رجلا خير لك من حمر النعم. يعني لان يهدي الله بك رجلا، انا نفسي اكون سبب في هدايه حد. يا جماعه انتوا مستكترين عليا ليه؟ نفسي ابقى سبب في هدايه حد، نفسي حد يسمع مني كلمه تاثر في قلبه. انا اتاثرت قبل كده بحد، وبالتالي اطلقت لحيتي، وبالتالي بحاول اكون بتبع السنه، بحاول، ما اقدرش اقول ان انا متبع، وفي عيوب الدنيا وفي عيوب ما لا يعلمها الا الله. وفعلا زي ما كان الامام الشافعي يقول الحمد لله ان ليس للذنوب رائحه والا ما اطاق احدكم مجالستي. انا لو ذنوبي ريحه ما حدش فيكم هيطيق يقعد معايا. انا فيها اللي فيا، بس مالكش دعوه، ليس المهم من قال ولكن المهم ما قيل. مالكش دعوه بيا يا سيدي، انا وحش انا حلو، دي مش قضيه. القضيه تعلم، اعرف دينك. ربنا قال وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ما قالش ليأكلون ويشربون ويعيشون ويتزوجون ويتناكحون. اتعلم دينك حبيبي في الله. قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني. انت مأمور بان انت تتعلم دينك وعلم عيالك وعلم اولادك وعلم جيرانك وعلم الناس. ان شاء الله كل ما تقابل الناس تذكرهم بالله، اذكروا الله. كلنا عارفين قصة الراجل اللي كان كل ما يقابل واحد يا مولانا كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان للرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، مات وهو يرددها. دكتور رايح يكشف عليه، يا دكتور اقول لك حاجة، كلمتان خفيفتان على اللسان حبيبتان للرحمن ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. خليك على طول بتقولها يا اخي. خليك اذا من الذين اذا رآهم الناس تذكروا الله عز وجل. كل ما يشوفك يفتكر ربنا. حبيبي في الله تعلم، حبيبي في الله اعرف دينك. دي مش رفاهية والله، ده انت خلقت لذلك.
انت الحياة كلها ربنا خلقنا ايه؟ فتنة. ونبلوكم بالشر والخير فتنة. هي فتنة، الحياة كلها فتنة. انت جاي دار اختبار ودار ابتلاء اصلا. هو انت جاي الحياة ديت عشان تعيش؟ جاي رحلة رايح كوكي بارك، ولا رايح رحلة في مرسى علم، ولا في سهل حشيش؟ انت رايح حضرتك جاي في الحياة دي تختبر. جاي في الحياة، انت ربنا خلقك عشان يختبرك. هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا. انت مخلوق لتختبر، ثم جنة او نار. اللهم اجعلنا من اهل الاولى وتجعلنا من اهل الثانية. هو حضرتك فاكر ايه؟ اللي الدنيا واخدانا وعمالين نفكر ونعمل؟ لا يا حبيبي. مأمور بالصلاة صلي، زكاة الفطر خرج، صيام صوم، حج، صدقة تصدق، كل ده انت مطلوب بيه تعمله. انا بقول لكم يا جماعة وسامحوني على اللي انا هقوله ده، احنا في فرصة لو فاتت هنهلك. سيدنا عبد الله بن عباس قال اراهم سيهلكون لما خالفوا النبي في مسألة. احنا عمالين نخالف في 500 مسألة. اخاف ان نهلك. فإنهم اخذوه على ايديهم لنجوا ونجوا جميعا، وانهم تركوهم هلكوا وهلكوا جميعا. مثل الواقع في حدود الله والقائم عليها كمثل قوم استهموا على سفينة. انا قلت لحضرتك في اول لقاء، لو حضرتك فاكر، انا محتاجك وببوس ايدك. ببوس ايدك يا اخي. ارجع الى الله، توب الى الله، عود الى الله، صالح الله عز وجل. احنا محتاجين نرجع لربنا. انا شايف الناس عندها شويه دلوقتي يعني شويه خمول كده وهدي، وخلاص عودنا بقى على الوضع وتعودنا على الكورونا. لعنت بشوف بوستات حتى الناس بقى اللجء الى الله والتضرع والبكاء هديت. رجعنا تاني لقيت ان عماله ناس تشير احاديث ضعيفه وموضوعه، ورجعنا تاني حاسس ان احنا خلاص بقينا في اجواء رمضان العاديه بقى. فين التضرع وفين بتاع زمان؟ هبطنا بقى، هبطنا خلاص. لا يا حبيب قلبي، لا اخي في اللي انا محتاجك بالله عليك ما تنزلش، لا زيد. احنا محتاجينكم احبتي في الله، محتاجين نزيد. معذرة على الخروجة ديت، لكن هحاول اختصر بقى واخلص. احنا قلنا شروط وجوب الصلاة على المسلم. اذا اسلم رجل وجب عليه الصلاة. يبقى لا يوجد مسلم تسقط عليه الصلاة. اخويا اللي بيقول لي انا ما بصليش وبصلي على سطر وسيب سطر، انت مسلم لازقه فيك الصلاة، ما ينفعش تسيب الصلاة. طيب تاني حاجة العقل. اذا كنت عاقلا وجبت عليك الصلاة. المجنون او الكده ليس عليه صلاة، خلاص هو فقد العقل. يبقى اذا حضرتك يجب عليك الصلاة، يجب عليك الصلاة إذا كنت مسلما عاقلا بالغا. مجرد ما تبلغ وجبت عليك الصلاة. والناس اللي بتنام في رمضان وتفوت الظهر وتلحمه في العصر وتفوت المش عارف ايه، اتقوا الله، عيب. ده رمضان، ده احنا في ايام يعني الصحابة كانوا بيقعدوا 6 شهور يدعوا ربنا عشان يطولوها. اتقوا الله في رمضان وتفوت صلاة، وفي غير رمضان طبعا، بس انا بقول لك من باب ادعى في رمضان. فقلنا الاسلام والعقل والبلوغ، اخر حاجتين عدم الحيض وعدم النفاس. الخلاصه ايه؟ لو حضرتك مسلم عاقل بالغ، ما انتش امراه عندها حيض او نفاس، يجب ان تصلي. يبقى اي كائن من كان يشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله، وعنده عقل وبلغ وما هوش امراه حائض او نفساء، وجب عليه الصلاه. يبقى اما تيجي حضرتك تقول لي انا بتكاسل على الصلاه، اقول لك انت كده دخلت في عموم الذين يقولون العهد الذي بيننا وبينهم الصلاه، من تركها فقد كفر، واختلف العلماء في كفره. يبقى مالكش حجه ما تصليش، ما عندكش حجة، لازم تصلي قولا واحدا. لازم بالطول بالعرض هتصلي، لازم تصلي. مالكش عذر، مالكش حجة. اصل الناس بيصلوا وحشين، خلينا انت ورينا انت الحلو. مش ذنبنا ان انت كل اللي تعرفهم وحشين، فاللي بيصلوا عندك وحشين واللي ما بيصلوش وحشين. ملناش دعوة. صلي، يجب ان تصلي. أقم صلاتك قبل مماتك زي ما بيقول. طيب نخش في حتة جديدة بقى. احنا اتكلمنا دلوقتي على شروط وجوب الصلاة، واتكلمنا على شروط صحة الصلاة. يبقى أنا لازم أحقق 9 شروط عشان صلاتي تصح. واما يبقى عندي 5 شروط اللي هم الإسلام والعقل والبلوغ وعدم الحيض وعدم النفاس عند المرأة، يبقى يجب علي أن أنا أصلي. طب أنا دخلت أصلي أهو. إيه أركان الصلاة؟ أركان يعني إيه؟ البيت اللي انت قاعد فيه ده مش ليه اركان؟ يعني ركن وركن وركن، الاربع اركان. لو في ركن وقع، البيت هيعمل ايه؟ هيقع. فتقدر تقول هو ما تقوم عليه الصلاة. ببساطة كده بجيب لك تعريف مبسط. اركان الصلاة هي ما تقوم عليه الصلاة. يعني ان سقط منها ركن، اذا لم تقم بركن منها انهارت صلاتك، يعني بطلت. هقول لك 14 حاجة النهاردة وانت بتعملهم، ما تستغربش الاعداد. اول ما تقول 14 اتخضيت يا شيخ، جبت لي 14 حاجة، لا حول ولا قوة الا بالله. لا دي حاجات بتعملها وانت عارفها وهتلاقيها سهلة قوي. ال 14 حاجة دول لازم تعملهم كأركان في الصلاة. لو تركت أي ركن فيهم عامدا صلاتك باطلة. ناسيا هتكلم عنها قدام. طيب إن شاء الله نكون من أهل الدنيا. طب أول ركن في أركان الصلاة القيام في الفرض مع القدرة. يبقى أول حاجة في ركن هتيجي تصلي أقول لك تقوم تقف، ودي مهمة قوي.
انا بشوف بنات عندنا في العيله يا سيدي، مش هقول لك بره، شابات تيجي تصلي ظهر عصر مغرب عشاء تلاقيها جايبه الكرسي وقاعده. في يا ماما؟ في يا حاجه؟ ما هو اصل كانت عمتك فلانه وخالتك علانه كانت بتصلي قاعده. طب دي صاحبه عذر، انت عندك عذر؟ لو قعدتي وليس لك عذر صلاتك باطله. يبقى القيام مع القدره دي ايه؟ اول ركن في اركان الصلاه. طب امتى تصلي وانت قاعد وما يبقاش حاجه وانت بتصلي السنن؟ يعني واحد بيصلي التراويح، واحد بيصلي سنه الظهر العصر المغرب العشاء، واحد بيصلي ركعتين تطوع كده وعايز يصلي وهو جالس، بس هياخد نصف اجر القائم. لكن في الفرض لا يجوز ان انت تصلي وانت قاعد اذا كنت تستطيع. وبشوف ناس ندخل المسجد يقوم ساحب الكرسي، ساحب الكرسي، تمام ماشي يا باشا ركز بقى، يقوم ساحب الكرسي وقاعد وبادئ يصلي اول الامام ما يصلي، نخلص صلاه يطلع يقف بره المسجد ساعه يرغي. قال طب ما انت قادر تقف يا عم الشيخ، امال دخلت تقعد تصلي ازاي؟ وده خطأ شنيع وبيحصل وبنشوفه، وده من ضمن الاهداف ان انا بتكلم في الحديث ده، ان احنا نلقي الضوء على بعض الاخطاء. فحضرتك انا بقول لك اذا كنت حضرتك هتصلي لازم تقف، الا اذا كان عندك عذر. وعذر اللي هو ما تقدرش تقف معاه، مش مصدع شويه تقوم قاعد، لا مفيش الكلام ده حبيبي. يبقى اول ركن في اركان الصلاه القيام مع القدره. يبقى خلاص اهو، انا داخل اصلي، انا هعملها لك كان انا بمثل داخل اصلي. اول ما اصلي قمت واقف اهو، بسم الله الرحمن الرحيم، انا داخل اصلي اهوت، والنيه محلها القلب مش هتلفظ بيها طبعا، دي مساله خلصانه، وقاعد اهوت فقمت واقف. طب انا تعبان ومريض وليا عذر ما اقدرش اقف، فهقعد. هصلي السنه ومش هصلي فرض وعايز اقعد براحتي، هقعد وليا نصف الاجر. طيب يبقى قلت قيام مع القدره. طيب تاني حاجه تكبيره الاحرام. تكبيره الاحرام بتفرد صوابعك وتحط ايديك حذوه من كبايك اللي هو كتفك كده، وتقول، في ناس يقول لك ايه بيشيل حديد حضرته مثلا، ايه يا عم اللي انت بتعمله ده؟ او واحد يقوم ماسك لك الهنا دي جبتها منين دي؟ وردت في انهي كتاب؟ في كتاب ايه دي؟ ده كتاب كيفيه هرس الفول في فقه ابن بهلول، ما جابش الحته دي الحقيقه. فتقوم حضرتك رافع ايدك كده، صوابعك مفروده مضمومه، حذوه من كبايك، الله اكبر، وايدك اليمنى على اليسرى على صدرك. خلصت؟ يبقى اول حاجه القيام مع القدره. تاني حاجه ايه؟ تكبيره الاحرام. تالت حاجه قراءه الفاتحه. قال صلى الله عليه وسلم من قرأ او من لم يقرأ بفاتحه الكتاب فصلاته خداج. يعني ايه؟ يعني ناقصه. فالفاتحه ركن، يبقى لازم حضرتك تصلي الفاتحه، تقرا الفاتحه وتصلي وتقراها وانت بتصلي. طب لو انا دخلت كامام ورا ماموم ورا الامام وهو بيركع، في هنا حاله خاصه قال العلماء لقول النبي صلى الله عليه وسلم من ادرك الركوع فقد ادرك الركعه، تحتسب لك ركعه. ودي مساله فيها بعض خلاف بعض العلماء، بنقول لك الخلاصه، انا ما بحبش اخش في خلافات عشان حضرتك ما تتوهش مني، فبقول لك اذا ادركت الامام وهو راكع وقلت الله اكبر وركعت ولحقته وهو راكع وقلت مره واحده سبحان ربي العظيم وهو الامام لسه راكع، تحتسب لك ركعه. خلي بالك من الضابط ده. يعني انا دخلت اهوت لقيت الامام بيركع فقلت الله اكبر، لسه انا بنزل هو طلع، قمت انا مكمل ركوع، يعني انا بقى ود بقى فهيم بقى ود يعني ايه لئيم، قمت نازل هو وقف وانا لا، ما تحسب لكش ركعه. عشان تحسب لك ركعه تبقى انت ركعت وظهرك مستوي واخد وضع الركوع وتقول سبحان ربي العظيم مره واحده على الاقل، هنا تحتسب لك ركعه. طب ركعت وما لحقتش اقول وهو الامام قاف، ما تحتسب لكش ركعه. وصلت؟ يبقى اول حاجه القيام في الفرض، وقفت، بعدين قلت ايه؟ تكبيره الاحرام الله اكبر، وبعدين ايه؟ قرات الفاتحه. بعد ما تقرا الفاتحه، دول ثلاثه هم الثلاث اركان. ال 14 ركن سهلين والله خالص، احنا بنعملهم اصلا، بس انا بقول لك اعرفهم ان هم اركان عشان هتفرق. الفرق بين الركن والواجب لما تيجي تصلي تسجد سجود السهو هيبقى فرق كبير، ايه الركن وايه الواجب. هقول لك الركن والواجب واسيب السنن كلها سنن وخلاص، هقولها سردا كده. فدلوقتي انا ايه؟ اول حاجه قمت في الفرض، بعدين تكبيره الاحرام، بعدين قرات الفاتحه، بعد كده ركعت. هتركع وانت راكع لازم حضرتك تركع ايديك الاثنين، لا استقبال، لا اله الا الله، قلنا استقبال القبله شرط من شروط صحه الصلاه. وانت هتيجي تستقبل القبله بعد ما تدخل في الصلاه؟ قلنا شروط صحه الصلاه دي تطبقها قبل ما تدخل الصلاه، فانت قبل ما تدخل الصلاه استقبلت القبله اصلا. ما احنا نصحى بقى بيوسف، استقبال القبله من شروط صحه الصلاه، فانت قبل ما تدخل في الصلاه اسلام عقل تمييز طهاره دخول الوقت ستر العوره اجتناب القبله اجتناب النجاسه ستر القبله النيه، كل ده موجود قبل الصلاه اصلا، قبل الصلاه اصلا. شوف بقى كده انت لازم تذاكر شويه، هنزود الواجب بتاعك بكره ان شاء الله. فبقول لحضرتك استقبال القبله ده قبل ما تدخل في الصلاه. انا بقول دلوقتي انت خلاص دخلت في الصلاه، تمام؟ ولا انت داخل متاخر معانا النهارده؟ جايز انت دخلت معانا متاخر.
فالمهم، فانت اما تيجي تعمل الاركان او الركن، قلنا قيام في الفرض، فانت طبيعي قيام وانت مستقبل القبله متحققه من قبل الصلاه. تكبيره الاحرام، قراءه الفاتحه، الركوع. هتركع ازاي؟ تركع تقبض بايديك دول على ركبتك وانت صوابعك مفتوحه وظهرك مستوي. لو جبنا صينيه حطينا فيها ميه، الميه لا تقع شمال ولا تقع يمين. انا بجيب لك الخلاصات بدون ما اقول حديث وبتاع عشان ما انتهش بخلاصات. يبقى انت حضرتك هتركع وتركع ايه؟ بهذه ايه الطريقه. يبقى انت اما ركعت، ده الركن الايه الرابع. بعد ما تركع هترفع من الركوع. اما ترفع من الركوع اللي هو الرفع من الركوع، هتقول لي ايه فايدته الرفع؟ ممكن واحد يركع ويقوم نازل على طول ساجد، نقول له استنى كده، انت ضيعت ركن اللي هو الرفع من الركوع، وضيعت ركن تاني اللي هو الاعتدال واقفا. وصلت؟ اركان الصلاه، اول حاجه القيام مع القدره، انت واقف، بعدين كبرت تكبيره الاحرام، بعدين قريت الفاتحه، بعدين ركعت، بعدين رفعت من الركوع لحد ما كل عظم يرجع لاصله. حطيت ايدك على صدرك كده تاني او ما حطيتش، فيها خلاف بين اهل العلم، اعمل اللي يريحك. انا اعتقد انك ترجع ايدك كده تاني. طيب خلاص. وبعدين بعد وانت طالع، انت راكع طلعت، وقت الرفع ده ركن، تمام؟ ركن. وايه فايدته؟ هناخدها اما تكون انت بتسجد للسهو وغلطت وجيت تقوم تعمل ايه ما تعملش ايه بعدين، هنقولها لك بعدين. بس دلوقتي انت قمت من الركوع اهو، وبعدين استقر بقى جسمك، وقفت عادي كانك زي ما بتقرا الفاتحه. ده الركن السادس، الاعتدال قائما. بعد ما اعتدلت قائما هتسجد، يبقى ده الركن السابع. هتقوم من السجود، ده الركن الثامن. هتجلس بين السجود، ده جلستين، اللي هي جلسه اللي بين السجدتين، ده الايه؟ ده الركن التاسع. بعد كده انك تطمئن في كل هذه. ما هو انا بقول لك هم الايه الاركان 14، في ناس وصلوهم 22، لانه بيقول لك ايه؟ السجود، الاطمئنان في السجود ركن، الركوع الاطمئنان في الركوع ركن، الاطمئنان في ركن. فاحنا في علماء جماعه قال لك الاطمئنان في الكل ده ركن لحاله. يبقى انت تطمئن في كل ركن من دول. النبي بيصلي وينقر، ده النبي صلى الله عليه وسلم يرجع فصلي فانك لم تصلي. لا ينقرن احدكم صلاته كنقر الديك. نهى النبي صلى الله عليه وسلم كان نقر الديك وايقاع الكلب، انك تقعد بالطريقه اللي حاطط كوع على الارض ده، والنبي يقرر ايه ده يا عم؟ في ايه؟ بنجري ورا بعض؟ مش حفله هي. فالمقصد حضرتك انت بعد سجدت وقمت من السجود لحد ما قعدت بين السجدتين، تمام؟ وبعد ما قعدت بالسجدتين دي بتقول الله رب اغفر لي 3 مرات. دي من الايه؟ من الواجبات هنقولها ان شاء الله. طيب، اللهم صل على سيدنا محمد. رب اغفر لي، دي من الواجبات بين السجدتين، هنقولها بعدين ان شاء الله. وبعدين ايه؟ جلست، اطمأنيت في كل الحاجات اللي انت بتعملها ديت. الركن العاشر، التشهد الاخير اللي هي الفاتحه، اللي اسف التحيات، دي ركن. الجلوس للتشهد والتسليم ركن. التسليمه الاولى لوحدها ركن، التسليمه الثانيه سنه. التسليمه الاولى ركن، التسليمه الثانيه سنه. الترتيب ده كله ركن. ركن. احنا اتكلمنا عن الناس اللي بتصلي بسرعه، قلنا النبي صلى الله عليه وسلم عن نقر الديك. انت كده ما بتصليش، انت كده مش محترم الصلاه، انت كده بتشتغل يعني شغل اجير بيخلص عشان يتعب، واخد طريحه وعايز يخلصها. ما ينفعش طبعا. النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. وقلنا الاطمئنينه ركن. وحضرتك المشكله مش ان انا بس بقول لك عشان خاطري واطمئن وما اطمئنش، لا، ما انت لو ما اطمئنتش حضرتك، لو ما اطمئنتش في ركن ضاع من صلاتك، فصلاتك باطله. ده مش عشانك، ده عشاني، قصدي ده مش عشاني، ده عشانك. لو ما اطمئنتش حضرتك صلاتك باطله. معايا؟ هو انا ليه بقول بقى فايده الركن؟ ما انت طبق، ما انت طبق حضرتك. يبقى احنا كنا نقول الاركان كده بسرعه، انت بتعملها والله. انت بص، اديني وقفت، ادي وقفت قائما، ادي ركن، تمام؟ تكبيره الاحرام، قلت الله اكبر، تمام؟ ادي ركن. قرات الفاتحه، ادي ركن. ركعت، ادي ركن. قمت من الركوع، ادي ركن. اعتدلت واقفا، ادي ركن، تمام؟ قمت اعتدلت واقفا، ادي ركن. قمت نازل للسجود، ادي ركن. قمت بين السجدتين، ادي ركن. قعدت بين السجدتين، دي جلسه السجدتين ركن. اطمأنيت في ده كله، ادي ركن. التشهد الاخير، ان التشهد الاوسط هنتكلم عنه هو ايه؟ هو واجب، وهنفرق بين الركن والواجب ان شاء الله، ما تقلقوش. التشهد الاخير الجلوس له والتسليم. التسليمه الاولى الترتيب اللي احنا قلناه، ادي الصلاه، ادي ركن. انت لو حضرتك لو عملت كده في صلاتك الحمد لله ان شاء الله صحيح. خلاص؟ يبقى دي اركان الصلاه اللي لا تجبر باي حال من الاحوال اذا ما عملتهاش. يعني اذا سبت اي ركن من دول وما عملتهوش صلاتك باطله، قولا واحدا، قولا واحدا.
لو سبتها عامدا. لو سبتها سهوا او شكا او كده او كده هنتكلم عنها في سجود السهو. طيب ناخد بقى 8 واجبات الصلاه بالمره، عشان معلش عشان نزق شويه، عشان بكره ناخد السنن ونختم موضوع الصلاه ونخش على الزكاه بعد كده. طيب واجبات الصلاه، ايه اللي يجب عليا؟ الواجبات. ايه الفرق بين الواجب والركن الاول؟ الركن لا يجب ان يتركه المرء في صلاته، وان تركه عامدا بطلت صلاته، وان تركه ناسيا او خاطئا او كده لا ينجبر الا بان ياتي بركعه كامله تجبره. يعني واحد وهو بيصلي وفجاه اكتشف انه ما ركعش، وهو سرح مثلا فقام نازل من الفتحه على السجود، فكده ساب ركنين ثلاثه، ساب الركوع والاعتدال من الركوع والاعتدال واقفا، كده ساب ثلاث. نعمل ايه؟ تقول له نعمل ايه ساعتها؟ تقول له هات ركعه كامله واسجد للسهو، ركعه كامله تجبر الحاجات دي. يبقى الركن ما ينجبرش الا انك تاتي به اذا كنت تعرف تجيبه، او تصلي ركعه مكانه. لكن الواجب لو نسيته ايه يجبره سجود السهو. يعني فجاه انا مثلا التشهد الاوسط واجب، احنا هنقول واجبات دلوقتي، هي سهله جدا 8 بس. لو انا ما جبتش الواجب وافتكرت ايه ده انا ما جبتش واجب، ده انا ما سجدتش السجود الاوسط، ما تشهدتش التشهد الاوسط، تسجد للسهو وخلاص صلاتك صحيحه. يبقى الفرق بين الركن والواجب، الاثنين لازم تجيبهم، لكن اذا نسيت الواجب سجود السهو يجبره، انما الركن سجود السهو لا يجبره، لازم يا اما تاتي بيه اذا كان لسه قريب تلحق ترجع تجيبه وتكمل صلاتك، او تجيب ركعه كامله مكانه. طب الواجبات، اول واجبه تكبيرات الانتقال، اللي هي الله اكبر من كل. انا قرأت الفاتحه الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، قريت السوره القصيره الحمد لله رب العالمين كذا، ان اعطيناك الكوثر، الله اكبر سبحان ربي العظيم سمع الله الحمد، الله اكبر، دي اسمها تكبيرات الانتقال، دي واجبه، ديت ايه؟ واجبه. اذا تركها يأثم، اذا تركها يأثم، ما ينفعش انك تتركها. تمام. طيب تاني حاجه ايه؟ قول سمع الله لمن حمده، ده الواجب الثاني. الواجب الثالث ربنا ولك الحمد. ما اقول لك حاجات بسيطه، هي الصلاه بسيطه والله، بس احنا عشان ما قعدناش نقراها بس بعد كده. تمام. يبقى حضرتك تكبيرات الانتقال غير تكبيره الاحرام الاولانيه خالص، وبعدين سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد، تقول سبحان ربي الاعلى في الركوع في السجود، وسبحان ربي العظيم في الركوع. ادي الواجب الخامس والرابع والخامس. رب اغفر لي بين السجدتين، ده الواجب السادس. التشهد الاول والجلوس له، هم دول الايه الواجبات بتاعنا. يعني واجباتنا سهله خالص، واجبات الصلاه سهله جدا. تكبيرات الانتقال سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد، سبحان ربي الاعلى، سبحان ربي العظيم، التشهد الاوسط او التشهد الاول، رب اغفر لي بين السجدتين، الجلوس للتشهد الاوسط. كده يبقى احنا قلنا الواجبات واركان الصلاه. حاجه صعبه، حاجه مستحيله، حاجه بس احنا ما فضلناش نقراها. الحمد لله ربنا جمعنا وقريناها وعرفناها وتعلمناها. اسال الله العظيم رب العرش الكريم ان يعلمنا ما ينفعنا، وان ينفعنا بما علمنا، وان اجعل ما قلناه وما عملناه خالصا لوجهه وفي ميزان حسناتنا وميزان حسناتكم. اشتركوا في القناه، تابعوا الفيديوهات، شوفوا الفيديوهات القديمه، شوفوا الفيديوهات الجديده، في حاجات كتيره مفيده. نسال الله العظيم ان ينفعنا جميعا. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ولازم ابي يوسف في الاخر قبل ما اختم يديني حته اللي في كل صلاته بصوت عالي. لا طبعا النبي صلى الله عليه وسلم قال اربعوا على انفسكم فانكم لا تدعون اصما ولا غائبا. لازم صلاتك تبقى بصوت لا يسمع من جوارك، صوت تسمع نفسك بس. فما ينفعش ان انت ايه تصلي بصوت عالي، هذا مكروه. النبي صلى الله عليه وسلم قال اربعوا على انفسكم فانكم لا تدعون اصما ولا غائبا. والصلاه يا جماعه، الصلاه مجموعه من الاقوال والافعال المخصوصه، تحريمها التكبير وتحليلها التسليم، ما ينفعش تزود فيها ولا تجيب فيها من كده. تعريف الصلاة مجموعة من الأقوال والأفعال المخصوصة، تحريمها التكبير وتحليلها التسليم. يعني هي أفعال معينة ما ينفعش تزود فيها، ما ينفعش تألف فيها، ما ينفعش تخترع فيها، عشان برضو حاجة شيء يذكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.